مساء الخير يا جماعة. في حقيقة تاريخية بتقول إن مصر مش بتتكسر، بلد قادرة دايما تبهرك وتعدي من أصعب المحن وهي واقفة على رجليها. واليومين دول وإحنا في شهر يونيو، التاريخ بيفكرنا باللحظات اللي انكسرت فيها أوهام ناس كتير كانت فاكرة إنها هتقدر تكسر البلد دي. واسألوا المرشد وجماعته، هم أدرى باللي حصل لهم في يونيو. المفارقة الكوميدية بقى إن نفس الشهر اللي كان فيه توحد المصريين على هدف واحد وكسروا فيه الإخوان ودخلوا لعصر جديد بعاصمة جديدة، سبحان الله، تلاقي المصريين النهاردة برضو متوحدين وعلى قلب رجل واحد ورا منتخب بلدهم، زي أي شعب طبيعي واقف ورا بلده في أي مكان وفي أي زمان وفي أي مجال. لكن طبعا جماعة الندب واللطم واقفين بعيد بيصوتوا، طلعوا فجأة يقولوا إن العاصمة الجديدة عاصمة أشباح والمنتخب فاسد ومضيع فلوس البلد وما ينفعش تفرحوا ولا تقفوا وراه. هم ببساطة ضد أي حاجة تفرحك، ضد أي مشروع يجمع المصريين، وضد أي قرش يدخل جيبك. هم مشكلتهم مش مع يونيو، هم مشكلتهم مع مصر نفسها. بس الأول خلونا نبدأ الحلقة. أنا لؤي الخطيب ودي حلقة جديدة من انحياز. ازيك يا حويط؟ ازيك يا لؤي؟ صحيح يا حويط، انتوا ليه عاملين راسكوا براس شهر يونيو؟ ماله بس، ما هو شهر زي اي شهر في ال 12 شهر. اشك بصراحة انتوا حرفيا كلكوا عايزين ثيرابيست يعالجكم من الشهر ده لوحده كده. وانت بقى قول لي ايه الزيطه والزنبليطه دي اللي مع بعثه المنتخب؟ ولا زيطة ولا أي حاجة. مين اللي قال كده؟ الاعلامي الشريف محمد ناصر. انا هفاجئك دلوقتي ان البعثه اللي رايحه امريكا وكندا واستراليا دي والمكسيك دي بتاعت حسام حسن مبهره. كميه فساد مالي مبهر. انا لما سمعت ما صدقتش بالوثائق. بوابه اهدار مال عام ومجامله. انا ما اعرفش بيجيبوا الفلوس منين يا جماعه. الفلوس دي فلوس الشعب. مين اللي هيحاسب على الفلوس دي؟ تعالوا نشوف كده بعثة المنتخب المشاركة في كأس العالم عاملة ايه واخدة فلوس ازاي. طبعا البعثة برئاسة هاني أبو ريدة. خلاص ليه بقى؟ بيقول لك يا سيدي في 61,000 دولار انتقالات وإكراميات. 61,000 دولار. الفساد في البعثة كشف عنه النائب المحترم ده فريد البياضي. كان في عدد أفراد البعثة 65 فرد. طب ودي أعينهم كان المفروض كام؟ المفروض ينقصوا 15 واحد. الفيفا عاملة رقم للبعثة، مصر مزودة عليها 15 واحد، وده كله على حساب المال العام. شفت الفساد؟ 15 واحد طالعين على حساب الشعب، من جيبي وجيبك، من الضرايب اللي بندفعها. خلصت؟ بس 15 واحد ليه اصرف عليهم؟ هم عيالي؟ حلو يا حويط. طب تعالى أسمعك الرد على الكلام ده إيه؟ هتجيب لي طبعا اعلامي تبعكوا وعاوزني اصدقه واقتنع. لا خالص، ده هو نفس المدلس. شوفوا وهو بيرد على نفسه. الاتحاد الدولي يتحمل ايه بقى من 10/6؟ 50 فرد فنادق وانتقالات 50 فرد. 15 فرد خصم من مبالغ الجو اسر وقت لقواعد الاتحاد الدولي. ما جبتش حاجة من عندي، ده كلام مدلسك الأكبر أهو. ال15 فرد الزيادة ولا هم من جيبي ولا من جيبك ولا هنصرف عليهم ولا إهدار مال عام. الفيفا أصلا بتصرف لكل منتخب يتأهل لكأس العالم مكافأة صعود ضخمة بملايين الدولارات، والاتحاد المصري بيغطي تكاليف المقاعد الإضافية للفريق من أرباح ومكافآت الفيفا دي، يعني مش من الضرايب ولا حاجة. ثانيا بقى، أعضاء اتحاد الكورة مسافرين على حسابهم، وده مش كلامي، دي تصريحات خالد الدرندلي نائب رئيس اتحاد الكورة اللي اتسأل عنها عادي في الإعلام المصري وجاوب. اكيد اتلخبط يعني او تايه عنه المعلومه. ده بيقول لك رئيس البعثه اجازه ومحطوط له ميزانيه انه رايح معاهم. بصوا، أنا ما أعرفش في أجازة ولا لأ، يعني عادي ممكن يبقى معاه حق ويطلع كلامه صح وفعلا يكون في أجازة. اخيرا ظهر الحق ولسانك شهد بالحقيقه. طب أنا عايزك تهدى بس يا حويط. الأمين العام ده هو المدير التنفيذي للاتحاد، يعني هو الشخص الوحيد اللي معاه الختم والتوقيع الرسمي قدام الفيفا في كل ورق وفلوس المنتخب. يعني لو الراجل ده مش موجود عشان يوقع ويتابع، المنتخب ممكن ياخد غرامة أو تطير عليه ماتشات. يعني وجوده هناك مش فسحة،
دي مهمة عمل رسمية بتلغي أي أجازة عشان يحمي المنتخب من أي غلطة إدارية. ده طبعا لو فرضنا أصلا إن قصة الأجازة دي مش تأليف. طب ما ترد عليه، وهو بيقول اننا واخدين طباخين معانا على اساس ان الفنادق في امريكا يعني ما فيهاش طباخين، او هيوحشهم الاكل المصري مثلا في اليومين اللي قاعدينهم هناك. طب ما ترحمونا من تقل دمه وكملوا وسمعونا رئيس رابطة المدلسين قال إيه. يتحمل الاتحاد المصري بقى تذاكر الطيران اللي على 2 فرد اداري وطباخ، مصروف جيب اللاعبين، تلت بدل السفر للجهاز الفني والاداري والطباخ برضو، انتقالات داخليه ليه؟ ما الاتحاد الدولي هيعمل لك انتقالات داخليه، غسيل ملابس اضافيه، شراء مواد غذائيه ليه؟ ما انت قاعد في اوتيل 98 نجمه، وجبات اضافيه ليه؟ استشفاء ليه؟ صدقت يا استاذ ناصر، قال لك طباخ وشراء مواد غذائيه. أنا هعذر ناصر بفورمة السحلية اللي هو عاملها دي، لأنه أكيد ولا عدى على جيم ولا سمع عن يعني إيه نظام غذائي. يعني أصل دي معلومات عامة المفروض يبقى قاريها، بس عادي مش مشكلة. هفهمك يا مدلس، وجود طباخ خاص وشراء مواد غذائية مخصصة دي ألف به رياضة، ويعني ده شيء مطبق في كل منتخبات العالم عادي جدا. ليه؟ لأن اللعيبة في بطولة بحجم كأس العالم ليهم نظام غذائي وسعرات حرارية محسوبة بيحددها الطب، يعني طبيب بالجرام للمنتخب، وما ينفعش يسيبوا أكل اللعيبة للشيف بتاع الفندق. الراجل ده الأهلي والزمالك بيعملوا كده، يعني المنتخب مش هيعمل ده وفي كأس العالم؟ طب ها يا جماعة، فهمتوا ولا لسه؟ مع إني أشك، بس هل في حد تاني لت وعجن في القصة دي؟ انتقد تخصيص مبالغ ضخمة بالدولار لبنود غريبة ومبالغ فيها، زي مثلا اتقال ان في 100,000 دولار مستلزمات طبية، 100,000 دولار مستلزمات طبية، 30,000 دولار وجبات إضافية، 3,500 دولار إكراميات لمين؟ وقال هو مفيش ضوابط؟ المال العام بيتصرف بالشكل ده بدون أي ضوابط؟ بتقول لك 100,000 دولار مستلزمات طبيه، ده كلام بذمتك؟ وانا مضطر استحمل جهلكم للاسف. انت وهي بقى فاكرين طبعا ان المستلزمات الطبيه دي علبتين بنادول وشاش وقطن، مش كده؟ بص يا حويط، في بطوله كاس العالم المنتخبات بتسافر بعياده متنقله متكامله، اجهزه ومستلزمات استشفاء ومكملات غذائيه، وكل الحاجات دي بتبقى معتمده من الفيفا، وحاجات تانية بقى زي الحقن وعلاجات إصابات الملاعب اللي متقدمة وأجهزة التبريد والتحاليل الدورية للاعبين عشان يتجنبوا الإجهاد العضلي. يعني ليلة كبيرة قوي، أكيد مش بنادول وشاش وقطن بس. طب كملي يا دعاء، خلينا نسمع تدليسك انت كمان. ده غير بقى كمان بيقولك ان في كمان في البعثة مسميات وظيفة مش مفهومة وملهاش لازمة، زي منظمة إلكترونية، زي مسؤول تذاكر، زي مسؤولين للمراسم وتنسيقات أمنية، اتصالات، انتقالات. وطبعا ده شايف ان ده من باب التضخم ومن باب المجاملات اللي بيحصل على حساب البلد وعلى حساب المواطن وعلى حساب جيب المواطن. وانت التانية هتقولي لي جيب المواطن، بس برضه انا عذرك لان هو سكريبت ومتوزع عليكم كلكم. وبالنسبه لموضوع جيب المواطن والجو ده، انا رديت في النقطه دي على المدلس الاكبر بتاعكم. طب ما تشوف قصه المسميات الوظيفيه اللي ملهاش لازمه دي. عندك حق، كويس انك لفتت نظري عشان افهمك برضه انت ودعاء. اولا مفيش حاجه اسمها مسميات ملهاش لازمه، وانا هقول لك ليه. لان الاتحاد الدولي لكره القدم الفيفا هو اللي بيلزم ويشترط وجود المسميات دي في قائمه اي بعثه لاي منتخب، وبيبقى ليهم بطاقات اعتماد مخصصه من الفيفا، يعني مش جايين فسحه. طب وفي حاجه اسمها مثلا المنظم الالكتروني والتذاكر؟ على فكره لو كل واحد مننا خاف على البلد دي كان الحال اتغير، لكن كله عاوز يكبش ويجري. جايب منين موضوع التعبير ده يا حويط؟ لو فيهم واحد بس بيخاف على البلد وقلبه على البلد، بس انا قلتها لكم امبارح والله، كل واحد جاي بيقول لك اهبش ايه قبل ما امشي. محدش بيبص على ان دي بلدنا، ولا حد بيبص على ان بلدنا محتاجه تقف على رجليها عشاننا وعشان ولادنا وعشان احفادنا وعشان الاجيال اللي جايه. محدش بيبص لده. واحد جسمه اشعر بجد. عارف يا عويد، النغمه دي بالذات محتاجه مننا وقفه تامل كده. يعني دعاء قاعده في التكييف بره البلد،
وشغالة في قنوات بتمويلات كلنا عارفينها، وفجأة لبست توب الوطنية الغيورة اللي عينيها هتدمع على مصلحة أحفادنا والأجيال اللي جاية. تمام يا دعاء، أدائك مقنع، بس ما بتفكريش تعملي كاستنج كده وتمثلي في مسلسل من مسلسلات رمضان؟ وبعدين كل الأسئلة دي وأكتر منها الإعلام المصري ناقشها واتسأل فيها المسؤولين عن البعثة، واتنفى بشكل قاطع سفر إداريين إضافيين. البعثة بتضم 59 فرد، ماشي يا ناصر؟ 59 ها؟ وخد بقى المفاجأة دي، في إداريين كانوا مسافرين يحضروا ماتش البرازيل بس ورجعوا تاني مصر بعدها عادي. فسحه يعني، ما هو ده فساد برضه زي ما الاستاذه قالت. كنت متأكد من الإجابة دي يا حويط. لا يا حبيبي، دول كان ليهم دور في متابعة العقود والتوقيع عليها، وبعد الماتش رجعوا تاني. مين بقى اللي قال الإجابات دي؟ مسؤولين الاتحاد زي خالد الدرندلي. قالوها ليه وإمتى؟ عشان الإعلام المصري فتح الملف واتكلم فيه عادي جدا وبكل هدوء، وعشان زي ما المدلس قال في نواب برلمانيين سألوا والمختصين جاوبوا، يعني مش مستنيين حد يدلس ويخلق أزمة مش موجودة. يعني كل ملف بيتم متابعته ورصده علشان لو في أخطاء تتصحح، ولو في حاجة محتاجة توضيح تتوضح. بس بصوا، أنا مش داخل عليا قصة إن موضوع اهتمام المصريين وتشجيعهم للمنتخب هو اللي واجعكم كل الوجع ده. أنا عارف إن الموضوع ده بيوجعكم كمطاريد يعني، بس في حاجة تانية. امال ايه يعني؟ يونيو. يا دي يونيو، انا كرهت يونيو ويوليو. واغسطس وسبتمبر واكتوبر واي شهر فيه ذكرى انتصار مصري. قول يا حويط، قول، ما انت خلاص بقيت منهم. لا عمري، انا بس بقول الحق. هتقول لي يونيو وعهد جديد وعاصمه جديده، يا سيدي دي مدينه اشباح. صباح الفل. ايوه صباح الفل. نتفرج بقى. الثقب الأسود، البلاعة السوداء، العاصمة الصحراوية اللي النهارده وصل ديون مصر إلى 165 مليار دولار. شوف ساعتك انصرف منهم كام، ده مش عارفين يقدروها. ده بقول لك المرحلة الأولى احتمال تكون وصلت 58 مليار دولار. اهو انا ما قلتش حاجه من عندي، اشباح يا باشا. ايه فايدتها بقى؟ عايز حد يقول لي بجد ايه فايدتها؟ طيب نسأل السؤال بطريقة تانية، هل ما كانش فيه شغل بالتوازي مع اللي بيقولوا عطوان ده على ملفات زي الزراعة والاكتفاء الذاتي والصناعة لا ثواني، هو قال ايه تاني؟ في النقل، في الصحة، بالنسبة للعلاج، بالنسبة للدواء، تحسين المستشفيات، بالنسبة للتعليم، بالنسبة للتموين. ايه في ايه؟ بتضحك على ايه؟ هو بيقول نكت؟ لازم اضحك يا حويط، ما هو اصل التدليس يعني كتير قوي، ومن كتر ما هو كتير بتنسوا يا عيني اللي انتوا قلتوه. يعني انت شايف ان ملف النقل كان اولى من العاصمة الجديدة. الله، هو مش ملف النقل ده اللي حصل فيه اكبر تطوير بالفعل، بداية من شبكة الطرق والمحاور مرورا بالمترو ووسائل النقل الجديدة اللي اضافت زي المونوريل والقطر السريع والخفيف؟ هو مش ده الملف اللي كل ما يحصل فيه أي تطوير أو أي إعلان عن أي حاجة جديدة كنتوا انتوا برضو كمطاريد اللي بتقولوا مش الشعب أولى؟ يعني نعمل العاصمة الجديدة اللي وفرت آلاف فرص العمل تقولوا مش النقل أولى؟ نطور النقل تقولوا مش الصحة أولى؟ نعمل مبادرات ومستشفيات ووحدات صحية متطورة ما تشوفوهاش تقولوا التعليم أولى؟ نحاول نطور التعليم تهاجموا تطوير التعليم وتقولوا مش أي حاجة تانية أولى؟ قولوا لي انتوا عايزين إيه بالظبط؟ إن هذه العاصمة الصحراوية بلاعة للموازنة المصرية، وللأسف الشديد هي واحدة من اللي غرقوا مصر في ديون، ولحد النهاردة لا يزال بينصرف عليها ديون من القطارات السريع والكهرباء والمونوريل. لا يزال النهارده بتبني ناطحة سحاب. مش انت يا ابني اللي لسه قايل ان الأولوية لتطوير ملف النقل؟ وبعدين ما المونوريل ده فضحكوا خلاص. فضحهم ازاي يعني؟ فضحهم صوت وصورة. فضلوا يدلسوا كالعادة ويقولوا غالي، ما حدش هيركبه، ما حدش هيقرب منه، وهاتك يا تريقة بقى من بتاعة ناصر أبو دم خفيف. وفي الآخر المصريين ادوهم كالعادة على قفاهم وعملوا احتفالات شعبية للمونوريل، والعاصمة بتتحول يوم عن يوم لوجهة استثمارية وشكل جديد للبلد. وده اللي واجعكم، يعني الحي الحكومي وحي المال والأعمال، ده غير طبعا الوحدات السكنية سواء في العاصمة أو حواليها. ما احنا عندنا مثلا مشاريع في حدائق العاصمة، ودي وحدات سعرها مناسب للفئات المتوسطة، ونزلت بالفعل في مبادرات وزارة الإسكان. يعني طفرة حصلت في المنطقة كلها. بس انتوا عندكم حق، هي فعلا صحراء وبالليل بتبقى هس هس. هتتفرجوا كده؟ زي كل مرة جيلك امشي حبة واشتكيلك همي، بيتوه في الشوارع اللي
ماشي فيها نينك، والسؤال اللي في راسي ازاي يا مصر بتعمل ايه؟ ازاي وانا قلبي مش نساي، والله حيرتي. ده جزء من اللي بيحصل في الفان زون في العاصمة الجديدة، وده كان في افتتاح كأس العالم. شايف الصحراء البرية عاملة ازاي؟ طبعا المناظر دي كلها هي اللي وجع المطاريد. زي ما قال أستاذ عطوان، أنا شايف الأولى كان تطوير ملف التموين مثلا، بطون المواطنين أهم. عندك حق يا حويط، عشان كده الحكومة قررت تطور ملف التموين. ايه رأيك في السربرايز دي؟ ده إزاي يعني؟ الدعم النقدي، الحكومة بتحاول تطور فعلا اهو. يا ترى اصحابك بقى هيكون رأيهم ايه؟ بس أنا كمواطن وكبيت مصري أنا هسأل سؤال بسيط جدا، هل الدعم النقدي ده هيزود قدرتي كمواطن فعلا على التعامل مع الأسعار والتضخم ولا لا؟ ولا ملوش لازمة؟ ولا هو لقطة وبس؟ هيبقى مبلغ ثابت كامل يدخل الكارت ويطلع بعد شهرين أو 3 التضخم ياكل المبلغ ده قبل ما يطلع من الكارت وقبل ما نصرفه؟ التاجر يرفع السعر، المواطن يلاقي نفسه واقف في السوق ماسك فلوس ما بتجيبلوش اي حاجه، عباره عن حبه ورق كده ما بيجيبلوش اي حاجه. ولا مثلا الدعم النقدي ده هيخلي المواطن يقدر يتعامل مع هذه الاسعار. الحكومه بتقدم الموضوع على انه اصلاح. إذا قدم الموضوع من قبل الحكومة على أنه إصلاح فهو اعتراف ضمني من الحكومة بأن هناك مشكلة كبيرة في هذا الملف. لا ثواني معلش، براحة كده أبو العربي. يعني لو الحكومة بتقول إن الدعم النقدي ده إصلاح، فأنت شايف إيه بقى؟ إذا قدم الموضوع من قبل الحكومة على أنه إصلاح فهو اعتراف ضمني من الحكومة بأن هناك مشكلة كبيرة في هذا الملف. يعني لو الحكومة هتطور أي ملف أو تعترف بوجود أزمة في أي ملف، أنت بقى هتسيب كل ده وتسيب إنه بيتحل وتروح تقول أهو اعترفوا إن في مشكلة، يبقى الحكومة غلطانة. يعني حتى الحاجة اللي بتتطور وأنت المفروض إنك تبقى مبسوط بالتطوير، اعتبرت إن التطوير شكل من أشكال التقصير. عربي أنت مضحك قوي، يعني مضحك بجد. هو إيه التطوير في كده؟ معلش ما تسيبوها ماشية زي ما هي ماشية، خلي أستاذ عربي يكمل كلامه بدل التريقة دي. الدعم العيني فيه هدر كتير جدا وفيه عدم كفاءة وفي ناس بتاخد وهي مش مستحقة لهذا الدعم، لكن الناس بتسمع كلمة نقدي يعني فلوس وتقوم جاية رابطة على طول بالتجارب القديمة. ليه بقى؟ لأنهم عندما يتحدثون عن النقد الفلوس بنلاقي إن الفلوس قيمتها بتقل. والأسعار عمالة تجري فاتحة سبرنت، والرقابة على الأسواق ضعيفة إن لم تكن مش موجودة. والتاجر نفسه لو حس إن المواطن معاه كارت فيه مبلغ ثابت، واخد بالك أنت، ممكن يرفع السعر ببساطة شديدة جدا. يبقى احنا أمام ملف حساس جدا وحيوي جدا. بالظبط، ده ملف حساس وحيوي، عشان كده الحكومة بقالها فترة كبيرة بتدرسه عشان تشوف هل المناسب إقرار الدعم النقدي زي دول كتير في العالم دلوقتي، ولا المفروض يحصل إيه؟ وده كلام رئيس الوزراء. العالم كله اللي احنا شايفينه كله بيتوجه لفكرة الدعم النقدي. هل لدينا قاعدة بيانات تمكننا ان احنا نصل الى مستحقين؟ بالفعل بقى نقدر نقول انها متجاوزة 90% النهاردة من الكفاءة، وبالتالي ده يطمئننا ان احنا نقدر نطبق هذه المنظومة. فكرتها ببساطة شديدة زي ما انا قلتها كده على يعني بصورة موجزة، احنا بنقسم المجتمع المصري شرائح، الكل مش متساوي، لدينا فئات اكثر هشاشة واكثر فقرا، وفي شريحة أعلى منها شوية ما زالت مستحقة، وفي شريحة ثالثة ممكن تكون يعني مستحقة أيضا. وبالتالي إحنا بنحاول ندرج الدعم بحيث يبقى أعلى قيمة مادية تاخدها أكثر الفئات احتياجا، وتليها اللي بعدها وتليها اللي بعدها، بحيث ببساطة شديدة يعني مفيش دعم يبقى إلى الأبد. يعني إحنا كبرنامج شايفينه إن برنامج يبقى ديناميكي، بحيث ان الاسر في المرحله دي بتبقى اكثر احتياجا، طيب بتاخد فتره زمنيه ظروفها بتتحسن،
انقلها للشريحه الاعلى شويه. دي باختصار خطة الحكومة، غير إن هيتم الاعتماد على قاعدة البيانات في حرمان أي شريحة غير مستحقة زي اللي بيتكلموا عنها اللي عندها سيارات فارهة أو كده. والهدف الأول لكل ده إيه؟ إن الدعم يوصل لمستحقيه. فنتمنى إن ده يتحقق بشكل مناسب على أرض الواقع، وإن المستحقين يكونوا فعلا هم المستفيدين بالفعل، لأن ده هدفنا. لكن الزاوية اللي لازم تاخد بالك منها إن الدولة بتسعى للتطوير في كل الملفات بالتوازي مع العاصمة الجديدة زي ما قلنا، وده اللي واجع المطاريد، وجعهم قوي. طبعا الوجع بزيادة عشان احنا داخلين على ذكرى 30 يونيو اللي بتفكرهم بنكستهم. بس نحب نطمنهم ونقول لهم إن التطوير بفضل الله هيكمل في كل الملفات، هيكمل في يونيو ويوليو وأكتوبر وفبراير، وكل الشهور هتبقى بالنسبة لكم يونيو، ودمتم دايما موجوعين. وفي النهاية عايز أفكرك مفيش حاجة اسمها حياد، الكل منحاز لقناعاته وبيدافع عنها بكل قوته، وأنا منحاز لبلدي ومصلحتها، ومن حقي أنا وكل اللي زيي نعبر عن قناعاتنا بالعقل والمنطق والمعلومة. أشوفكم الحلقة الجاية.